صباح النور لي شيري، جيسبر تكونوا مزيانين. صباح النور، هذه راه شحال دابا؟ في الساعه 12:30 وانا تنقول لكم صباح النور ونفيقه مع جويه ديك 8:30 ولا ما عرفتش بحال هكاك. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيانه. اليوم ان شاء الله غادي نتلاقاو في فيديو جديد او في فلوق جديد، نهار كدوزوه معايا كنبارطاجي معكم دي روسيت، كتشوفوني كيفاش كيدوز النهار ديالي اونطخ الخدمه اونطخ الدار وكل شيء. فوالا دوزت بريسك كاع لي كونسلطاسيون اللي عندي هذا النهار هذا. اليوم تتكون عندي شي شويه لا جورني شارجي، مي شارجي فريمون شارجي بلي كونسلطاسيون. ديما عندك لو ديبي د لا سيمين 2 و 3 يكونوا عندي شي شويه مزيرين، باسكو كاينين لي بيرسون اللي كيبغيو يبداو لا بيرد دو بوا ديالهم 2 زعما مع الاول ديال السيمانه. دونك راكم عارفين فاش نبغيو نبداو شي حاجه ديما تنقولوا خليتها نهار 2 ان شاء الله. وغادي نبدا نخلي لكم لو كونت انستغرام هنايا بور لو كونت بروفيسيونيل ديالي بور لا بيرد دو بوا بور لي بيرسون انتريسي، وغنخلي لكم لو لين اون بار دانفو. دونك انا لقيتوني بريسك ساليت، مازال ليا صراحه جوست كيلكو سويفي، مازال لي باسيون كيصيفطوا لي هنايا الفطور الغدا ديالهم جوست بور كونترولي، حتى كنرسي فريمون كلشي مع كاع لي باسيون. عاد عقليتي يخدم مع الدار. دونك اليوم ان شاء الله مشهيه انني غادي ندير السفه، غندير اون توت بيتيت كونتيتي باسكو اوني جوست دو بيرسون في الدار. ولكن فوالا بحال الشهيوات هادو فاش كنكونوا جوج في الدار قليل فاش كتبغي ديريهم باسكو غير كيبقاو هكاك شايطين. مي غنحاول ندير زعما اون بيتيت كونتيتي وغنبارطاجي معكم لا روسيت، اون روسيت اللي فاسيل ويمكن لاي وحده ديرها، زعما كتعرفي طيبي ولا ما كتعرفيش طيبي، ولا زعما كتجيك السفه شي حاجه صعيبه. الوغ كو فريمون سي تري فاسيل. تبعي غير فريمون الخطوات اللي غادي نوريك في هذا الفيديو هذا، اي تو فيرا كو السفه ديالك غادي تكون ريوسي على 100%. غتشوفوا شعري راني جامعه وغيبان لكم بحال ميدم. درت واحد لويل بور شوت دو شوفو ودرت واحد لو ماسك. جو بونس كنت بارطاجيته معكم في انستغرام ديالي، صحابني بارطاجيته معكم هنايا في لاشين يوتيوب. باي ذا واي انستغرام ديالي غنخليه لكم هنايا، انستغرام بيرسونيل. كنبارطاجي معكم بزاف ديال لي بون بلان. دونك بحال دابا لو ماسك وزيت ديال شوت دو شوفو كنت بارطاجيته معكم هنايا في هذا لو كونت اون ستوري. مي سا نوبيش غير نسالي هادشي وغادي نمشي لا سال دو بان نبارطاجي معكم لي دو برودوي اللي فريمون لقيت عليهم واحد الراحه زوينه بزاف بزاف. وانتم حكمتوا بلا كاليتي ديال شعري ولات كتحسن منين قطعته وبديت كنداوي شويه بشويه. قلت لكم راه غادي نبدا واحد لا غام هي هذه اللي كنت بديت. دونك فوالا حتى العشيه ان شاء الله عاد جو في بروندر ما دوش. كنخلي هذا لو ماسك سروبوزي في لي شوفو ديالي واحد لي زونفيرون ديال 3 اور 4 اور ماكسيموم. شحال ما خليته راني كنقضي شغلي اون ميم طون راني دايره سا مدرونج با. ولودور ديالو زعما ان با ديزاغريابل ولا شي حاجه، ماشي بحال ان ماسك في ميزون فاش كتكون شي شويه جاني ولا فيه ريحه البيض ولا شي حاجه. مي سينو هادشي اللي كاين. دونك خليكم معايا نكمل انا هادشي اللي عندي هنايا ونرجع معكم. الوغ لي شيري، ها هي هادي ويل بور شوت دو شوفو اللي كندير من عند بيوني. كنخلي لكم لاباج مكتوبه هنايا كيلكو بار. وهذا لو ماسك ديالو، دايوغ ما بقى فيه تقريبا والو
حيت منين جا وانا كنستعملو بريسك شاك سيمين، دونك كنديروها اون فوا باغ سيمين. و فريمون هذا رائع بزاف، كيعطي واحد لا بريونس وتيخلي هكا الشعر نازل. لاباج ديالهم راه نخليها لكم بوغ لي بيرسون انتريسي. انا خديت لا غام كامله، دونك خديت لو ماسك، خديت هاد الويل، خديت واحد لو سيروم من بعد الدوش. شنو اخر فيه؟ وفيه لو شامبو. صافي هادشي اللي كاين فيه. فوالا. بون دو روتور من لا كويزين، انا جبت لك الساعه ديالي باش نديرو السفه المدفونه كما قلت لكم. غادي نهبط هاد واحد شويه عرفتي كيدخل الشعر بزاف. دونك قلت لكم غادي نديرو السفه المدفونه، غنوريكم الطريقه خطوه بخطوه. وتيقوني بوغ لي بيرسون اللي تيجيهم السفه صعيبه اولا تيقولوا زعما شي حاجه اللي ما يمكنش تجي بنينه غير من زعما هكا مواتنا ولا جدودنا ولا كلشي، تيقوا بيا الا تبعتوا فريمون هاد الخطوات هذه غادي تصدق لك السفه 100%. دونك ليتس جو، ما غاديش نعطل عليكم، غادي نسامبليفي عليكم فريمون لا روسيت باش كومسا تجيكم سهله وما تعزوش وتنوضوا ديروها. وتاغيوني سور انستغرام كالعاده باش انا نعاود نغوبوستيها ان شاء الله عندي في لا ستوري. دونك يلا نبداو. الوغ لي شيري، هنايا اول حاجه، دونك اول حاجه تنبدا بها هو انني كندير الماء هنايا سخون باش يغلي. دونك باش منين نجي ندير انا الصفاء نلقاه واجد في واحد البريمه ولا طويوه ولا شي حاجه فين غادي ديروا لا كونتيتي على حساب لي بيرسون اللي عندكم. دونك انا هنا درت الدجاج خسريت غير لي كويس، غنضيف لهم شويه الملحه، بزار، سكينجبير، خرقوم، غنزيد السمن، وهنا غنضيف الزعفران. غنستعمل هذا ديال هيلتي باي هند، راه كنت بارطاجيت معكم لاباج انستغرام ديالها ديال ديك لا بريباراسيون غويه، ولكن غنعاود نكتب لكم هنايا في ليكران. دونك غنزيد غير شويه حيت هذا ديال تاليوين راه مجهد ومعروف بلا كاليتي ديالو. فوالا غادي نخليه غير يتشحر غير واحد شي شويه الدجاج. ديجا راه كنت دايره الزيت من التحت، دونك درت غير الزويته ديال العود، ما درتش الزيت العاديه باش تجي فريمون الضغيميره بنينه. الوغ هنا من بعد ما تقلى ليا غنزيد ليه البصيله، وغنزيد شويه الماء، شويه ماشي بزاف. وهنا غنقص فريمون، غنقص على العافيه باش يطيب على خاطرو، وديك المريقه تجيني فريمون هكا معيلكه. دونك انا غادي نخلط هذا الشيء باش حتى ديك البصله اللي يدخل ليها القناه اللي درت. صافي دابا غادي نسد عليه، راني نقص من البوطه، غادي نخليه الوغ فوالا لي شيري. انا درت غير ربع ديال الصفه باش ما تبقاش ليا عاوتاني اللوحه. انا غندير تقريبا واحد معلقه كبيره حتى 2 معالق ديال الزيت العاديه، وغادي نحاول نلبس هاد الصفه مزيان بالزيت باش ملي نديرها تفور ما تجينيش معجنه. صافي هنا غنديرها في الكسكاس. صافي وغنديرها هنايا باش تفور ليا التفويره الاولى. دونك غادي نخليها حتى يبدا هنايا الدخان يخرج، عاد نحسب واحد 5 دقائق من مورا ما يبدا يخرج الدخان ونحيدها، وعاد نرجع معكم باش نقول لكم شنو غادي نديرو من بعد الفوره الاولى. الوغ لي شيري هنايا فاش بدا كيفور، دونك غادي نكب عليه الماء طايب هكا. الوغ من بعد التفويره الاولى غادي نشد الصفه هنا
بعد ما كبيت عليها داك الماء حاولوا تحلوها غير بشويه. هنا غنزيد لها شويه ديال الملحه، واحد المعلقه كبيره ديال الزيت. نحاول نخلط هذا الشيء مزيان. بالنسبه للناس اللي عزيز عليهم الزبيب في السفه، هذه المرحله هذه هي نورمالمون فاش كديروه، انا ما غاديش نديرو. دونك هنا غادي ناخذ من داك الماء اللي كاين في البرمه، وغندير تقريبا هنا واحد 2 ولا 3 ديال المغارف ديال الماء باش ترطاب ليا ديك السفه. هذه هي فريمون لاستوس باش تجيكم السفه ما معجناش. دابا غادي نخليها تشرب هذا الماء مزيان واحد 5 حتى ل 10 ديال الدقائق. هانتوما كتشوفوا هنا الماء واحد شويه غادي تنفخ وغتشرب هذا الماء، وعاد من بعد نجي باش ندير لها الفوره الثانيه. الوغ فوالا لي شيري، هي بحال بدات تترطب في التفويره الاولى. دونك دابا غادي نهزها وغنديرها في الكسكاس. بون لي شيري درتها تفور التفويره الثانيه، وفاش صارت التفويره درت لها نفس العمليه اللي درت التفويره الاولى. كبيت عليها الماء طايب خليتها كتستقطر مزيان، ودابا هنايا جيت حليتها درت 2 معالق كبار ديال الزبده. هنا راه دابو باسكو كان عندي بروبليم في لا كاميرا كنت كنقادو. وغنزيد تقريبا واحد 1.5 معلقه كبار ديال سكر كلاص صافي. وهنا غادي غنجي ندخل فيها هاد الزبده. قد ما كثرتو الزبده قد ما الصفه كتجي بنينه مع لو سكر كلاص. صافي غتبقى ليا التفويره الثالثه واللي هي الاخرى، غندير فيها تقريبا واحد 5 دقائق 7 ديال الدقائق باسكو صافي السفه ديالي راها طايبه. صافي دابا غادي نحطها تفور اخر تفويره. المريقه ديالي راها واجده صافي. دونك غادي يبقى ليا غير نحطها. بغيتو تحطوا المريقه من التحت وعاد كديروا السفه من الفوق هكا بلو سكر كلاص، بغيتو ديروا غير السفه بوحدها بلا مريقه ديروها على حسب لو شوا ديال لو غو ديالكم. بون انا جمعت كلشي، راكم عارفين السفه كدير شويه ديال الروينه، غسلت القصيعه بون غسلت كلشي صافي. هنايا كتفور ليا غير التفويره الاخرى كما قلت لكم. دابا شويه غنطفي عليها وعاد نبدا نحط.
next day ما بنتش معكم من البارح وما عقلتش البارح صراحه فين خليتها باسكو جي باسي توت لابريميدي. الناس اللي متابعيني في انستغرام راه يكونوا عارفين هاد القضيه هادي. توت لابريميدي دوزتو مع لو كونت ديال دايت برو. جي في دي بوبليكاسيون، جاوبت على كاع لي ميساج ديالكم باسكو داكشي تعرب عليا بزاف و دوكو وليت كنتعطل على الناس بزاف. دونك فوالا جوست فو بريفينير que le compte ديال دايت برو اللي غنخلي لكم هنايا الانستغرام ديالو اولا في لو لين في لا بار دانفو راه غنبقى نجاوبكم لو جور ميم برومي. ما غنبقاش نتعطل عليكم pour toute information. Les questions اللي جاوني tout à l'heure justement على la perte de poids pour les personnes qui بغاو يتبعوا معايا من l'étranger. Oui, je fais des suivis à distance que ça soit من l'étranger اولا الناس اللي ساكنين هنايا وفي مدينه واحده اخرى من غير مكناس باسكو انا دابا ساكنه في مكناس. بيان سور كو كنتبع ا ديستانس فين ما كنتو اي فوالا. دونك اليوم فقت الصباح كامل والديبي دابريميدي اوسي كله كونسلطاسيون. دونك فريمون عرفتي راه جو سوي كاو البارح راه بريسك توت لا جورني توت لابريميدي عيني ما حيدتهاش من البيسي ودرت معكم اون ستوري فريمون كنت صفرا تيلمون عييت ودرت بزاف ديال لي زافور. الناس ديال انستغرام اللي متبعين راه غيكونوا عارفين هادشي باسكو جو بارطاج معكم سوفون اليوميات ديالي على الكونت ديالي ديال انستغرام. سي بور سا كنقول لكم تبعوني عليه. اليوم كيما قلت لكم اونتر لي كونسلطاسيون دار الميناج ان بتي بارطاج باسكو جو سي كو غتسولوني عليه. غتشوفوا دوك لي بارفان ميزون اللي تشت في الصباح في لي ريدو لو كانابي واحد لا بلانت ارتيفيسيال اوسي حتى هي في هذا في لا سال دو بان. الوغ بالنسبه للناس اللي غيسولوني ها هو لو بارفان اللي درت. هذا سي ان بارفان ديال العنبر خديته من اون باج انستغرام اللي كدير لا ليفرازون بارتو في المغرب سميتها جاردان ديسونس. دونك حتى انا شفتها عند ناس واحد اخرين اي دوكو جي باسي كوموند. دونك خديت هذا ديال العنبر يسون العنبر ولكن ان بو شنو نقول لكم سي با انتونس ماشي ديك الريحه مجهده فريمون زوين بزاف. خديت ان اوتر بارفان ديال الاناناس وخديت لو جاسمين. هذا تا هو زوين بزاف هذا خفيف اي جو بو فو راسوري كو البارفان كيبقى. انا راه الصباح باش رشيتهم درت على الدار على لا سال دو بان درت على ديك لا بلانت ارتيفيسيال جوستومون باسكو فريمون كديفوزي الريحه في لا سال دو بان كامله اي كتبقى فريمون كتبقى. جربوا هذه القضيه هذه ولا هذا لاستوس هذا فريمون زوين. وخديت ان ديفوزور دو باتوني كيجيو مع هاد العويدات هادو اللي كيطلق الريحه. هذا ما غاديش نحلو دابا. شوفوا دابا هي كنحركو كنشم الريحه ديال الزهر. ديك الزهر خفيف فريمون زوين هذا حمقني بزاف اي ما غاديش نحلو دابا كاع. تكون شي مناسبه في الدار وجايين عندي شي ضياف ولا شي حاجه باسكو جوني ديجا دو اللي كنت حلاهم دونك سي با لا بين اني نحل هذا. وخديت من عندهم هاد لو ديفوزور دو بارفان بور فواتور. هذا خديت لامونت هو كيفاش كيجي حتى هذا راه مازال ما حليتوش تيهبطوا على الطوموبيل. كتحيدوا له هذا لو بتي بوشون اللي عنده هنايا وكتقطروا شي شويه هنايا باسكو هذه ديال الخشب اي دوكو لو بارفان تيبقى يديفوزا هكاك بوحدو في لا فواتور. عندها بزاف ديال لي بارفان دايوغ لامونت العنبر العود. بون دخلوا لاباج انستغرام ديالها راه غنخليها لكم هنايا وغنخلي لكم لو لين اون بار دانفو اوسي باسكو بالمرات تنكتبها لكم هنايا تقولوا لي في لي كومونتير راه ما خليتيناش لاباج انستغرام باسكو تنكتبها لكم غير هنايا في ليكرون مي غادي نخليها لكم حتى في لو لين. هادشي اللي كاين. درت طويجين ديال الكفته بمطيشه اي فوالا. دونك جيت غير باش نكلوتوري معكم لو فلوغ هنايا باسكو البارح ما قدرتش الصراحه نعاود نهز الكاميرا وما لقيتش الوقت وجافي با دينيرجي انني نكلوتوري معكم لو فلوغ اي فوالا. دونك جيسبر انكم تكونوا استفدتوا معايا غير شي شويه في هذا لو فلوغ هذا واخا كان خفيف ظريف. كنبغيكم بزاف ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. جو فيت دو gros bisous. تشاو